السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير بنسمع من المسلمين الأعاجم أو العرب المتأثرين بالأعاجم مصطلح خدا أو خداية أو خدي بمعنى الله أو الإله. طبعا على حسب اللغة، سواء اللغة الفارسية خداية أو اللغة الهندية خدا أو اللغات البشتونية أو اللغة الكردية خدي. من أين جاء هذا الاسم ولماذا أطلق على الله هذا الاسم؟ لو بحثنا في أصل هذه التسمية لوجدنا أن أول من تسمى بخدا أو أول من سمي بخدا هو إله الزردشتيين أهورا مزدا. أهورا مزدا هو إله الخير عند الزردشتيين أو إله النور. طبعا هناك نظريتين بالنسبة للديانة الزردشتية أو أصل الديانة الزردشتية، فالبعض يراها ديانة توحيدية، ومما يقوي هذا الاعتقاد هو تسمية خدا للإله أهورا مزدا. وكلمة خداية في اللغة الإخمينية القديمة جاءت من شقين، خد وآية. في اللغات الهندو إيرانية غالبا كلمة خد بمعنى النفس أو الذات، وآية هي أحد تصريفات جاء أو باللغة الفارسية الحديثة آمد، أو في اللغة الهندية آنا. فهذه كلمة آية هي أحد تصريفات جاء، ويصبح المصطلح بمعنى جاء بنفسه، يعني هو لم يخلقه أحد وإنما من ذاته، نابع من ذاته. طبعا هذا الاعتقاد يقوي بعض الباحثين الذين يقولون أصل الديانة الزردشتية ديانة توحيدية. فنجد فنجد بمعنى كلمة خود أو خد بمعنى النفس، فمثلا تجد في اللغة الهندية تقول من ساعدك على هذا الواجب، مثلا تقول خد أي بنفسي. ومثلا يقولون خد كش يعني قتل النفس، يعني الانتحار. مثلا يقولون خدا حافظ يعني مع السلامة، يعني أنت بأمان الله أو الله حافظ. أو يقولون خدا بامان مثلا في اللغة البشتونية بمعنى مع السلامة، خدا بامان بأمان الله. أو مثلا يقولون خدانا خواستا أو خدانا خاصة يعني لا قدر الله. لذلك فهذه الكلمات كلها جاءت من هذا الأصل وهذه التسمية.